السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن من جزيل النعم وعظيم المنن التأليف بين القلوب من بعد شقاقها وفرقتها، وهي نعمة عظيمة ومنة كبرى تذكر فتشكر. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ويقول جل وعلا: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. عباد الله، إن هذه النعمة ينبغي لأهل الإيمان أن يعرفوا لها قدرها، وأن يعرفوا لها مكانتها، وأن يعملوا على توطيدها والتمكين لها، وأن يبتعدوا عن كل سبب ينقضها أو يخدمها. ولقد جاءت النصوص الكثيرة في التحذير من التباغض والتدابر والتهاجر والتقاطع إلى غير ذلك من الأمور المخلة لهذه الألفة الناقضة لعراها. روى الإمام أحمد والترمذي والبزار وغيرهم عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. وله شاهد في الأدب المفرد للإمام البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وقد صح عن نبينا صلى الله عليه وسلم في غير ما حديث النهي عن التباغض والتحذير منه. التباغض معاشر المؤمنين يترتب عليه من الأضرار والأخطار وشتات الأمة وفرقتها ما شاء الله سبحانه وتعالى به عليم. أيها المؤمنون، والنهي عن التباغض نهي عنه وعن كل سبب مفضٍ إليه، ولهذا يجب على كل عبد مؤمن أن يتجنب كل أمر يفضي إلى التباغض إليه. وهذه وقفة تحذير وتذكير من جملة من الأمور توجب التباغض وتكون سببا لوجوده ووقوعه، ومطلوب من المسلم أن يعرفها ليتقي ذلك. ومن أعظم ذلكم أيها المؤمنون ترك الاستمساك بوحي عن القرآن والسنة، ينالون نصيبا من الفرقة والبغضاء بحسب ذلك. وتأملوا في ذلك قول الله تبارك وتعالى: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. وهذا يفيد أن الناس إذا تركوا بعد المنزل تقع بينهم العداوة والبغضاء، وذلك لأنهم لم يكن فيهم أصل يجمعهم ويشتركون فيه. ومن موجبات التباغض عباد الله طاعة الشيطان في التحريش بين بني آدم وبين أهل الإيمان. وقد قال تعالى: وقل لعبادي يقول الذي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. وفي صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. أيها المؤمنون، ومن موجبات التباغض فعل البدع والأهواء والبعد عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم الضراء،
ولهذا قال بعض أهل العلم في قول النبي صلى الله عليه وسلم: ولا تباغضوا، نهي عن البدع، لأن وجودها سبب في وجود التباغض، فالسنة تجمع البدع والبدع تفرق، فالسنة تجمع والبدع تفرق. ومن موجبات التباغض التكالب على الدنيا والتنافس فيها، وأن تكون هي أكبر هم الإنسان ومبلغ علمه. وفي الصحيحين عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، وتهلككم كما أهلكتكم. ومن موجبات التباغض عباد الله فعل المعاصي والذنوب، فإن المعاصي من أسباب الوحشة والفرقة وأسباب العداوة والبغضاء. قال تعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وقال الصحابة: نعم انتهينا. ومن موجبات التباغض ظلم الناس والاعتداء عليهم، سواء في أنفسهم أو في أعراضهم أو أموالهم. ومن موجبات التباغض أن يبيع الرجل على بيع أخيه، أو يستام على صومه، أو أن يستاجر على إجارته، أو أن يفطر على خدمته إلى غير ذلك. وفي الصحيحين عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. وكل ما كان نظيرا لما ذكر في هذا الحديث فإنه يأخذ حكمه. ومن موجبات التباغض عباد الله السعي بين الناس في النميمة، فإن خطرها عظيم وضررها جسيم في زرع التباغض وإيجاد بين الناس. وقد جاء في المسند وغيره من حديث أسماء بنت يزيد رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بشراركم المشاؤون بالنميمة، المفسدون بين الأحبة، الباعون للبراء العنب. ومن ذلك أيضا الغيبة والنميمة والسخرية والاستهزاء وغير ذلك. ولذا لما ذكر الله تعالى أهل الإيمان ببسط الأخوة في سورة الحجرات في قوله جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة، أتبع ذلك جل وعلا بالتحذير من جملة أمور وجودها ويحرم هذه الأخوة ويخل بها، فقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. معاشر المؤمنين، لنتقي الله جل وعلا ولنحرص على تثبيت هذه الأخوة وتمكينها، ولنبتعد عن كل سبب ينقضها أو ينقصها أو يخل بها. نسأل الله جل في علاه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يؤلف بين قلوبنا، وأن يصلح ذات بيننا، وأن يصلح لنا شأننا كله، وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن يهدينا إليه صراطا مستقيما. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، وأثني عليه ثناء الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. أيها المؤمنون، روى مسلم في صحيحه والإمام أحمد في مسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثة:
أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصروا من والله الله أمركم. وهذه الأمور الثلاثة عباد الله بتحقيقها والعناية ينتظم أمر المسلمين وتحقق رحمتهم وتزول عنهم الشرور والفتن بإذن الله تبارك وتعالى. فلنحرص يا رعاكم الله على الاستمساك بالسنة والاعتصام بهدي النبي صلى الله عليه وسلم، ولنبتعد عن كل أمر يسبب الشتات والفرقة والعداوة والبغضاء. نسأل الله جل وعلا أن يصلح إخواننا أجمعين، وأن يعيدنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ألا وصلوا وسلموا على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا وحافظا ومؤيدا. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وأعنه على طاعتك، وسدده في أقواله وأعماله يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا ودقه وجله، اوله واخره، علانيته وسره. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبانك انت الله لا اله الا انت يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما. اللهم أن تنزل علينا الغيث، اللهم أن تنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا واغثنا، اللهم اسقنا واغثنا، اللهم اسقنا واغثنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا بدنا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اغث قلوبنا بالإيمان وديارنا بالمطر. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم عافنا ولا تهلكنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.